السلام عليكم، شراكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير يا رب العالمين وفي احسن الاحوال. كما وعدتكم المرة اللي فاتت راح نواصلوا في سلسلة الاطباق التقليدية. الطبق الثاني اللي حنديروه هذه المرة اللي هو الحسوه، معروفة في الشرق الجزائري حتى بلاد الشاويه، يعني في سطيف، باتنا، البرج بوعريريج. تفضلوا معنا نشوفوا طريقه التحضير وان شاء الله تفهموا علينا. مرحبا بكم. السلام عليكم. هاو الدجاج راح نديرو فيها، هاو الدوزين كما راكم تشوفوا، هذا البصل العكري حار، كزبر، شيشة، طماطش conserve، ثوم، طماطش تاع الحب، شو لك حب، والهيكا السلق حتى كي يطيب الدجاج نديروه السلق. ها راح ها البصل. هذه طماطش الحب هي، هذا الثوم، كزبر حار، العكري، الملح. هنا لازم نخلو خلية مهمة باش تكون الماكلة بنينة. هذه حشيشة. ها هنا توضيح بسيط برك، هنا كنا نهضروا على الفلفل الكحل، تقدروا ديروه تقدروا ما ديروهش، يعني هنا درنا فلفل دريس كيما تحبوا. في الاطباق التقليدية تاع زمان ما كانوش يديروا فيها فلفل الكحل، هذا ما كان. درنا الحار، درنا الحار، عوضناه بالحار، فلفل دريس. هنا نخلوها تقلى شوية، واحد 7 دقائق 5 دقائق، من بعد نمرقو بالماء عادي ونغلقوا عليها ونخلوها طيب. كي يطيب الدجاج تاعكم تما نخدموا الحسوه تاعنا وتوري لكم الطريقة كيفاش تقطعها ونعاودوا نقول لكم. بسم الله. ودوكا نمرقو. هنا الحسوه تاعنا راح تجيكم كيما شغل شوربة، كي لي شوربة هكذايا، بصح ça dépend الماء، نتوما ديروا على حساب la quantité تاع الحسوه اللي احترموها لداخل كيما موالفين. كي توجد كيما قالت لكم راكم تشوفوا la consistance تاعها. السلام عليكم. هذه الحسوه تقليدية نديروها براجيه وسطايفيه، نديرو السميد، نديرو شوية باك السميد، ما كثروش على حسب ال quantité، لا راح ديرو مرقه بزاف، ديروا قيس خبزه كثرة كبيرة هكذا، ولا راح ديروا الحسوه، ديروا المرقه غير شوية وديروا غير quantité تاع باد غير شوية، ديروا قرصة صغيرة ماشي كبيرة. هاوليك السميد هذا حنا راح نديروا ما بزاف ما غير شوية. هاوليك هاو الملح، ونعجنها غير بالماء والملح، هذا ما كان. نعجنها يابسة ما نفضغوهاش بزاف، وندلكوها مليح ونحطوها تنزل، ومن بعد تنعود بعد نقرصها، ومن بعد تحللها بالحلال وتوري لكم الطريقة، ومن بعد نقرصها ونحللها بالحلال وتولي رقيقه، ومن بعد نقطعها، ومن بعد نوري لكم. نروح العجينة تحت عجين غير بالماء والملح برك. هذه نوع من العجائن الجزائرية، كما نقولوا les Italiens عندهم سباغيتي، حنا عندنا الحسوه، surtout في البرج يديروها في ايامات البرد. قولي برج. برج بوعريريج من جهة جهة الشرق، ولاية سطيف. ها نقسموها هادو على زوج باش تجينا رقيقه. هنا دلكتيها يما شوية. خلاص دلكناها وحطيناها نزلت، حطيناها صيب نزلت. ودوك هذه باش تجينا رقيقه درناها على زوج قرصات باش نركوها فوق يديروها طرية ولا يابسة؟ يابسة، تجي يابسة. ها ها يابسة، ها يابسة. ها هذه المرحلة دوك تاع القرصة نديرو لها الفرينة من تحت ونقرصوها. هنا حتوري لكم الطريقة تاع الحسوة كيفاش ديرها، كيفاش تحلها، باش تقطعها، باش ترميها في هذيك لاصوص اللي درناها من قبل. كسروها بزاف السميد. مع الاول يما درتي الفارينه حليتيها بها، حليتها بالسميد وكسرت لها بزاف السميد باش كي نلويها. شوفوا هنا درت لها quantité بزاف تاع السميد هكذا باش ما تلصقش في بعضها باش تلويها. ها دوكا ها واش ندير لها؟ دير صوري. ها واش البوده؟ ها بوده. ها هذه هي الطريقة الأصلية تاع الحسوة. هنايا قطعتها على زوج، من بعد قطعتها على أربعة، تجي كيما الرشتة سباغيتي. المهم les pâtes تاعنا تاع الجزائر. خشينا على الرشتة. ها الاخر تاعها تاعها كيما الرشتة ولا شوية خشينا، شوية خشينا على الرشتة، شوية خشينا على الرشتة. يعني تجي رقيقه par rapport هكذا، ونديروا لها السميد من الفوق، السميد والقرص. هنا بعد ما قطعناهم كامل نبداو نقطعو. دوكا نبداو نقطعوها. كاين بزاف طرق اللي يقطعوا بيهم، الواحد كيفاه يديرها. المناطق نفس القطعة، نفس القطعة. بسم الله. هنايا الموس لازم يكون شوية ماضي، يكون كبير. علاش؟ parce que العلو تاعها جاية مدورة باش يشدها كامل. نقطعوها مليحة متوسطه، ماشي رقيقه تدقدق وماشي خشينه تجي على الكبار. قطعوهم كيما les nouilles، هادو les nouilles تاع الجزائر. voilà كيما يطلعوا. دوكا هنايا نرمو السلق تاعنا بعد ما طابت la sauce تاع الحسوه، نديرو كامل السلق. شوفوا حنا درنا quantité، نتوما تقدروا كمشه برك صغيرة ولا نص ربطه تاع السلق ديروها. هذا السلق عنده اهمية، لازم ديروه. علاش؟ parce que هو اللي يمد هذاك le goût تاعها، باش تجيكم خاطره، باش تجيكم فيها يعني غير مغذيه. هكذا بعد نرمو الحسوه. هاو هذه دوك نفضوها. هنا نحولها كامل هذاك السميد الباقي باش يحبط. تولي هكا، دوكا تولي هكذا كيما الرشته، كيما les nouilles، كيما خلاص. دوكا راهي واجدة، نديروها في la sauce هذيك اللي طاب. نلوحوها في المرقه. شحال ديري يما la quantité؟ ديري على حسب المرقه. دوك نلوحها نوري لهم، parce que دوك تغلي تشرب كامل المرقه هذيك. تولي كي الشربه. ديروها كيما الشربه، ما تجيش ناشفة، تسمى ما تكثروش بزاف من بعد تحصلوا فيها تشرب لكم la sauce وهي تغلي. خلوها هكذاك جارية. ها ها. شوفوا حنايا نقصت هنايا la sauce، نقصتها. اذا كان اذا درتو بزاف تخليها بجيه هنا. اذا شافتها نشفت نزيدو لها. اذا شافتها نشفت تزيد لها la sauce. هكذا نخلوها طيب شحال؟ 10 دقائق. طيب شوية، لا ربع ساعة، 10 دقائق ولا ربع ساعة. النار تكون ناقصه، تكون على نار هادية. ما ناقصه ما زايدة، مليحة. تكون هادية غير اسمها تغلي القدرة. اسمها تغلي القدرة تاعكم حتى طيب. وش هي طيبة؟ حركوها باش ما تلصق لكمش. ما تكثروش تحرك بزاف الدقدق. تبعوا برك النصائح تاعها وتبعوا برك الخطوة تاع تنجحوا فيها باذن الله. هذا نعناع، درنا الحشيشه وهذا النعناع. هذه هي الحسوه تاعنا. هاي الحسوه، ها هكذا تجي. ها هذه هي الحسوه تاع زمان، هذه هي تاع ياكلوها الصيفية والبراجيه. هذه هي الوصفة الاصلية تاعها. شهية طيب.